alaikum, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire une petite recette. Il y a deux recettes, une seule. On va faire une recette المسمن en premier. Après, المسمن غادي نعمره, c'est-à-dire المسمن معمر ديال الفران. On peut aussi mettre نطيبوه في المقلة. Donc, on va commencer par les ingrédients ديال المسمن. ونشوفوا الطريقة ديالو. Après, on va préparer la farce, الحشوة ديالو اللي غنعمروه بها. عندي 250 غرام ديال لا فارين، 250 غرام ديال الدقيق، 250 غرام دو سمول فين، 250 غرام ديال السميده رقيقه، 5 غرام ديال دو لوفور بولونجير، 5 غرام ديال الخميره ديال العجينه. بوفي ميتر الخميره، تقدروا ديروا الخميره سيش ولا الخميره العاديه. معلقه صغيره ديال الملحه على حسب الذوق ديالكم، واش بغيتو مالح ولا لا. Et en fin de compte 350 grammes ديال الماء. On va mettre tout ça l'eau, الدقيق. On ajoute la semoule, نزيدو السميده، الخميره باردون et الملح. On met tout ça. ملي درنا كلشي غنزيدو لي 350 غرام ديال الماء، نسدوها ونديروها مود عجانه، مود بيتران. اي 7 مينوت تقدروا ديروها في العجانه العاديه كوم نقدروا نعجنو. ملي كنعجنو كنديروا الدقيق، نديروا السميده، ابري الملحه والخميره، وكنديروا الماء بشويه بشويه حتى كندلكوها ونعجلوها ونجمعوها. Et on lance l'agina et on revient après. Me revoilà. Du coup, ملي ساليت العجينه هنا je suis en train de faire des petites boules على شكل هكا. انا بغيت نديرهم شويه كبار باش ندير مسمنات معمرين شويه. Du coup غادي نحاول نكمل هذا ونخليهم يطلعوا ونرجعوا ابري باش نشوفوا الحشوه. نو فوالا. دابا غادي نحضروا الحشوه بيسكو لي بول ديال المسمن هما يسوبوز كيرتاحوا شويه لو طون كو حنا نديروا الحشوه. اون فا ميتر بصله، ندير حتى بصله موين، نورمالمون بوكي دو بيرسيل، قطه ديال الربيع، القزبر. انا اختاريت شويه ديال غير شويه مي شويه ديال الزعتر باسكو غادي ندير معاها حك ديال الطون. vous pouvez mettre de l'hybridou, soit طريفه ديال الدجاج ولا لا داند ولا الصون ولا الكفته. انا جي شوازي طون. j'ai pris un tout petit peu mélange ديال الفلفله حمراء خضراء اصفراء، poivron rouge, vert et jaune, un petit mélange, soi-disant la moitié de chacune. نص وحده من اللون. و j'ai déjà préparé ma sauce tomate ودرت معاها شي شويه ديال الزيتون مكحل بالبصله et tout. c'est pour ça que في البصله ما خديتش بصله كبيره، خديت غير بصله شويه موين. après عندنا نص معلقه ديال البزار، معلقه ديال الملح سولون لو غو باسكو ما درتش الملح في لاصوص طوماط، سي بور سا كو جي من معلقه، معلقه ديال الفلفله حمراء وجوج ديال لي بانسي ديال الفيمي دو بواسون. سي جوست ان شوا. ainsi que عندنا نص كوبلي ديال زيت العود او لا زيت العاديه كون فو فولي، 50 مليلتر environ selon votre choix. c'est juste باش نشحروا ونشرملوا الحشوه. on va commencer par نقطعوا البصله، نزيد معها ربيع عندي ديجا مقطع، دوكو سي جوست باش يتميلونجاو معاها. vite fait en 3 secondes. 3 secondes 8
vite assiette vite fait. On va racler. هيا تقطعت لي البصله، غادي نركليو جوست نحيدو من النص. Et puis on va ajouter le reste. On va mettre tout ça. نشحروه. On mettra 10 minutes. Température varoma باش يعطيني شحيره زوينه. Et je vais mettre en vitesse cuillère. Et voilà, du coup حنا درنا هادشي بالترميكس. نقدروا نديروه غير بالمقله، نديرو الحشوه ديالنا نحركوها، نبقاو نشحرو فيها سينو شنو درنا، سوا درنا دو طون، سوا درنا الدجاج لا داند والكفته، نبقاو نشحرو حتى يطيب هذاك. انا دابا ما عنديش اللي غادي يطيب باسكو الطون ما غاديش يطيب. vous savez on peut le manger même cru. خليتها انا غير 10 مينوت بما تشحرات، وابخي غادي نعاودو نرجعو باش نشوفو كيفاش غادي نديرو المسمنات. ا tout de suite. Me revoilà, الحشوه هي طابت. On l'a laissé un peu refroidir. بما درنا on a étalé المسمنه. C'est pas trop esthétique mais bon ça se mange. غادي نديرو الحشوه في une partie ديال المسمنه كيف ما بغيتو. انا كندير وكنقيس pour voir. Du coup quand on étale غادي نشدها غادي ندير لها هكا وكاو تقطعت ليا باسكو توجور مون كا باسكو كنورقها قليله. ابخي غادي نشدو deuxième boule où on va l'étaler de ne pas voilà. On va finir. Me revoilà, c'est la phase finale. درت لكم دو تيب دو كويسون، جوج طريقات ديال الطياب باش تشوفوا كيفاش كيجي. هذه بالمقله، وهاد الطريقه ديال الفران كتجي شويه ناشفه على سيل ديال المقله. فوالا جيسبر كو الوصفه تعجبكم ملي تجربوها. et je vous souhaite un très bon appétit. Merci beaucoup. Salut. Ciao ciao.